شوفي ايه اللي حصل للحمة اللي انا مطلعاها مجمدة من الفريزر يا جماعة. لما حطيت عليها حلة ستانلس. كانت الساعة في التوقيت ده تقريبا في حدود واحدة. بعد ساعتين يعني على الساعة 3. تعالوا شوفوا اللحمة ايه اللي جرالها. هنشوف كده مع بعض. لقيت اللحمة ما شاء الله فكت في خلال ساعتين في الجو البرد اللي احنا فيه ده، اللي هو لو طلعتها وحطيتها على الرف طبعا شوية وبعدين طلعتها على الرخامة بره هتفضل طول اليوم مجمدة زي ما هي. فدي طريقة عملية جدا تخليكي تفكي أي حاجة مجمدة كانت في الفريزر بطريقة سهلة وسريعة. طيب تنفع مع الفول؟ اه تمام، كنا عاملين فول مع بعض قبل كده. وطبعا زي ما انتم شايفين لما حطيت برضو عليه الحلة الستانلس، شوفوا الفول بقى عامل ازاي، فك تماما بطريقة آمنة من غير ما لا تحطيه في مية سخنة ولا باردة ولا أي حاجة، بنفس الشكل اللي انت شايفاه ده. طب تيجوا نجود شوية بقى، هنحط من تحت حلة ستانلس ونحط الحاجة اللي احنا مطلعينها مجمدة من الفريزر، ونحط فوقها كمان حاجة ستانلس تاني. يبقى هي ما بين طبقتين ستانلس. طب ايه اللي بيحصل؟ هو الستانلس بيعمل ايه؟ معروف ان الستانلس موصل جيد للحرارة، فهو بيسحب الحرارة من الجو قدر المستطاع ويوصلها للحاجة اللي انت مطلعاها من الفريزر، فبيخليها تفك بسرعة اكتر مما لو سبتيها كده مع نفسها تفك او تحطيها في مية او ما الى ذلك. زي ما انت شايفة ده كانت فراخ برضو لما عملت معاها نفس الفكرة، فكت بسرعة جدا وكانت زي الفل، وبدأت أشتغل فيها على طول. طبعا شكرا للفكرة العبقرية دي. في فكرة تانية برضو صغيرة، لما بنيجي نفتح علبة الحليب ونيجي نحط منها أو نصب منها في أي حاجة، فهتبص تلاقي بيقع منها بالشكل ده. حتى مش الحليب بس، عصاير أي منتج تاني يكون مقفول وبتيجي محطوط في علبة كده أو أي حاجة. فاحنا هنا هنتحايل كده ونعمل إيه؟ هنحط معلقة على حرف أو الفتحة بتاعة العلبة ونصب، مش هيقع زي ما انت شايفة أي حاجة خالص. تمام. طيب هنتعامل ازاي بقى مع الحليب اللي وقع ده؟ زي ما انت شايفة هنجيب ورقة نشاف بتاعة المطبخ ونتعامل بيها كده، بس هنلاقي ان الرخامة لسه عليها دهون. فالحل العملي برضو والسريع واللي فعلا فعلا ما تستغنيش عنه في مطبخك هو المناديل المعلبة دي بتاعة إزالة الدهون. يا جماعة في منتهى الجمال، اختراع بجد، سهلة في الاستخدام وسريعة وبتنظف وبتنجز معاكي على طول. هناخد كده قطعة منها، هي متقسمة طبعا بالحجم اللي انت شايفاه ده جوه العلبة بتاعتها، ونشيل بيها الحليب الأول بواحدة ونرجع نحط واحدة تانية ونحاول طبعا نلمع بيها المكان كده. شايفة يعني ما شاء الله الفرق ما بين الحتة اللي ما وصلهاش المنديل اللي هو بتاع إزالة الدهون، وما بين الحتة اللي وصلها المنديل ومسحها، لمعان رهيب. وفي الآخر بعد ما نخلص كده هنجيب بقى منديل مطبخ من اللي هو النشاف اللي دايما بنستخدمه ده، ونشفط بيه كده المادة السائلة اللي كانت باقية من المنديل على الرخامة. هتلاقي لمعان ونظافة ومفيش مجال للدهون خالص. فكرة كمان زي الفل. نروح نجيب معلقتين من المشروب الجميل اللي احنا عاملينه مع بعض قبل كده. تحفة يا جماعة، ما تاخديه كده الصبح مع كوباية الحليب، هيظبط لك دماغك ويديكي شوية طاقة حلوين كده تبدأي بيهم يوم جميل إن شاء الله. مع السلامة.